عسلامة، مرحبا بكم. أنا اسمي سمير بن حميدة، client تاع Géant. كما العادة معناتها كل نهار سبت نجي نقضي من Géant. قضيت في الصباح كما العادة مع 9، خرجت نلقى البنية قدامي كي شاشة، لعبت معاها بال carte fidélité تاعي sans conviction، لعبت هكاك برا ومشيت على روحي. قالت لي l'anniversaire تاع Géant. مشيت البارح مع 3:30 4 كلموني، قالوا لي خويا راك ربحت معنا كرهبة. ما صدقتش من الاول الحقيقه، mais بعد تلفوني في بطاقة التعريف وال numéro بطاقة التعريف عطيتهم، بديت نصدق شويه، فهمتني. Le lendemain قالوا لي غدوه في الصباح مع 9 باش pour finaliser la chose. جيت اليوم الصباح مع بنتي، فرحوا بينا بالبدا بالبدا، عطيتهم بطاقة التعريف وجينا هنا نصوروا قدام الكرهبة وعطوني المفاتح. هي الكرهبة موجودة لهنا، وكما يقولوها Géant يمدح لنا، وان شاء الله anniversaire باهي وكل عام وانتم.